كتر الفرجة على فيديوهات اليوتيوب والسكين كير والبلوجرز على الانستجرام اوقات بيكون ليه جوانب سلبية كتير، من ضمنها ان هو بيخلينا حاسين ان احنا لا، الروتين بتاعنا مهما كان مش كفاية، عايزين نشتري كل المنتجات، عايزين نشتري منتجات قد كده عشان الروتين بتاعي يبقى كويس وعلشان بشرتي تبقى حلوة. بس ده دايما مش بيكون صح. علشان كده النهارده في الفيديو هكلمكم عن 10 منتجات مشهورة قوي او حاجات في الروتين بتاعنا وخطوات ملهاش لازمة وما تستحقش ان احنا ابدا نصرف فلوسنا عليهم. انا منى صبري، دكتوره صيدلانيه، بعمل لكم فيديوهات كتيره عن البشره والشعر والصحه العامه. ما تنسوش اول حاجه تدوسوا على زر الاشتراك لو انت اول مره تشوفوا القناه، كمان فعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من القناه اول باول. روحوا على الفيسبوك وجروب الفيسبوك والانستجرام، هتستفادوا من المحتوى اللي بنقدمه هناك كمان. خلونا نبدا على طول في ال10 منتجات بتوعنا او ال10 خطوات اللي ملهمش لازمه. واول منتج هو التونر. التونر ده هو الخطوة التانية بعد غسل البشرة، يا اما بنرشه على وشنا او بنحطه كده على قطنة ونمسح بيه وشنا. طيب ايه فوائده؟ هل ليه فايدة محددة؟ هقول لكم ان التونر ده ملوش تعريف ولا فيه فايدة محددة ولا اساسية. هو كل الفكرة ان هو سائل بيبقى شبه الميه بيتحط بعد الغسول، لكن انا مفيش فايده وحيده محدده لكل التونرز، لا بالعكس. انا مثلا في عندي تونر بتكون عاملاه شركه ان هو تونر مرطب، فلو انت الترطيب بتاعك كفايه والكريم المرطب بتاعك كفايه، انت خلاص مش هتكوني محتاجاه. طيب في تونر تاني بيكون مفتح، لو انت هتستخدميه كحاجه للتفتيح ماشي، لكن لو انت عندك كريم تفتيح ملوش لازمه. تونر تالت تقشير. لو انا مدخله تقشير في الروتين بتاعي ومش محتاجه حاجه زي التقشير، برضو مش هكون محتاجاه. طيب في فايده مشهوره قوي ليه بتقال ان هو بيتظبط البي اتش بتاع البشره. البي اتش بتاعت البشره دي لو انت بتستخدمي غسول كويس، اي غسول من الشركات الطبيه، هي لوحدها بيكون نفس البي اتش بتاع البشره او درجه الحموضيه بتاعه البشره، فانت برضو مش محتاجه التونر بعده. الناس اللي بيستخدموا صابون هم اللي ممكن يكونوا شويه محتاجين التونر عشان يظبط البي اتش، لكن زي ما قلت لكم اغلب الغسالات اصلا بتبقى في نفس البي اتش رينج بتاع البشره ومش محتاجه تستخدمي تونر. طيب يا دكتور، انت شخصيا اتكلمتي قبل كده عن تونرز وفوائدهم. بصوا، كل اللي انا اتكلمت عنهم في حياتي هما كانوا 3 تونرز دول اللي جربتهم، وبجربهم علشان انا محتاجه الفايده دي. يعني على سبيل المثال انا في فتره جربت تونر بيكسي جلايكوليك، انا مستخدماه كتقشير. انا مفيش حاليا في الروتين بتاعي تقشير، فعايزه حاجه تقشير علشان تنظف الجلد الميت اول باول، علشان ما تكونش عندي حبوب تحت الجلد، فاستخدمت تونر بيكسي. بعد كده جربت بتاع لايف كير عشان كنت بشوف ناس بتتكلم عنه ان هو تونر رخيص وكده، ما حسيتش منه بفايده واو بصراحه، او زي قلته، فما انصحش حد يجيبه. وحاليا بجرب تالت واحد اللي هو بالكلينيك، علشان سمعت عنه ان هو بيقلل من الافرازات الدهنيه، وده مبدئيا حاساه ليه بعض العيوب بس هتكلم عنه بعدين. لكن انا بتكلم ان انا لما بستخدم تونر بكون انا مستخدمه التونر ده لهدف ان انا عايزه اشوف فايده معينه فيه، لكن مش مجرد انا واحده بشرتي كويسه او انا عندي روتين كامل بتاعي اروح اشتري تونر وخلاص عشان الروتين يكمل. انا كده مش هستفاد حاجه. اغلب الفوائد يعني مش لازم يكون تونر هو اللي يعمل ده، ممكن اي منتج يعمل كده. لو انا لقيت التونر ده هيعمل لي الحاجه دي، خلاص انا هجيب التونر ده واستغنى مثلا عن المقشر، هجيبه واستغنى عن الترطيب لو هو تونر مرطب قوي. بس فانا عايزاكم تكونوا فاهمين الفكره، ان مش لازم يكون عندي خطوه اساسيه اسمها التونر. انا بستخدم التونر علشان بس الهدف بتاعه. بالنسبه للناس تتكلم كمان عن التونر اللي هو بيقفل المسام، فده مش صح. قلنا قبل كده 100 مره مفيش حاجه بتصغر المسام، كل حاجات بتعمل انقباض، بس انقباض بسيط شويه. فلو هو هيقلل ده ويعمل انقباض ماشي، عشان الناس اللي هتستخدمه لفايده ان هو يقلل الافرازات الدهنيه ويقلل دهنه البشره، لكن هو مش هيصغر شكل المسام. مفيش حاجه هتصغر شكل المسام غير لو حاجه هتحفز الكولاجين حواليها وتقللها، زي مثلا الديرمابان، زي الليزر، وبعض المنتجات التريتينوين زي الاكريتين والاكني فري. لكن التونر برضو مش هيصغر شكل المسام. تاني حاجه هنتكلم عنها هي الشيت ماسكس من اي كان البراند بتاعها. هتلاقوا في حاجات مكتوب عليها ترطيب، حاجات مكتوب عليها كولاجين، حاجات مكتوب عليها تفتيح. بصوا، هي مجرد رفاهيه، حاجات زياده. تفتكروا ان مثلا ماسك احطه على وشتي ربع ساعه هيفتح بشرتي، هيبقى يعمل كولاجين ويبقى محارب للتجاعيد؟ لا، هي مجرد حاجات مؤقته، رفاهيه، شويه ترطيب،
بنعملها قبل المناسبات، بتدينا نضاره مؤقته وترطيب مؤقت، لكن هي مش شيء اساسي في الروتين بتاعي. عايزه هجيبه احطه قبل مناسبه، بعد شيفنج، شويه ترطيب ونضاره بس مؤقتين، لكن مش شرط ان انا اصرف عليهم فلوس، ولا ان هو يكون اساسي معايا كل اسبوع ان انا اعمل شيت ماسك. ثالث حاجه سكراب الشفايف. انا لسه متكلمه على طول في الفيديو اللي قبل اللي فات عن سكرابات الشفايف، وقد ايه ان هي منتجات ملهاش لازمه، ان هي ممكن تعمل تشققات في شفايفي، وممكن تعملي التهابات، وممكن تعملي اسمرار بدل ما تفتح، فهي ملهاش اي لازمه، محدش يصرف فلوسه عليها. سكرابات البشره كمان، في كلام كتير في الفتره الاخيره ان السكرابات البشره اللي حبيباتها كبيره طبعا بتعمل جروح في البشره وبتاذيها، فاز لونج از ان احنا مش قادرين نوصل لسكراب يكون حبيباته صغيره ومتوازيه وطبي، في انواع طبيه بتبقى محسوبه وحجمها صغير وبتبقى ناعمه على البشره ما بتجرحش. لو انا مش عارفه اجيب ده يبقى لا، بلاش خالص سكرابات. وطالما انا في الروتين بتاعي في كريم تقشير يا جماعه كفايه. في ناس بتبقى فاكره ان لازم مثلا بستخدم اكني فري او بستخدم اي كريم مقشر او تونر مقشر لازم سكراب اسبوعي، لا مش لازم خالص سكرابات، طالما انا عندي في الروتين بتاعي برده كريم التقشير او اي منتج تقشير بشكل عام. خامس حاجه منتجات تصغير المسام، لسه متكلمه عن جزء منها شويه في التونر. انا يعني تعبت من السؤال ده، ودايما بيجي لي سؤال يا دكتور عايزه كريم يصغر لي المسام. كلها نتائج مؤقته، كلها حاجات بتعمل شبه البرايمر، ان هي بس بتقبض المسام مؤقتا وانا حاطه ميك اب وانا نازله، لكن هي مش بتقلل من شكلها او بتقلل من حجمها. على سبيل المثال البايوديرما بور ريفاينر اشهر واحد ما بيعملش حاجه، زي برضو لاروش المات المفروض ان هو يقبض المسام، بس كلهم بشكل مؤقت. لازم استخدم حاجه بتحفز الكولاجين علشان تضيق المسام، ولسه قايله الديرما بين اشهر حاجه، والبديل الرخيص ان انا ادخل مثلا في الروتين بتاع الاكني فري والاكراتين والتقشير بشكل عام، ده ممكن بيحسن من شكل المسام جدا، اي نوع تقشير. حتى سيرم النياسيناميد الناس بتجيبه عشان يصغر المسام، هو مش بيعمل كده، هو بينضفها، بيقلل الافرازات الدهنيه، فانت بتبقي شايفاها اقل علشان طبعا مفيش فيها افرازات دهنيه كتيره طالعه كل شويه. لكن اي منتج بيقول لي انا بقفل المسام او بصغر المسام، ده نتيجته مؤقته ومش حقيقي وما يستاهلش انك تصرفي فلوسك عليه. كريمات وامبولات الكولاجين برضو من الحاجات اللي ما تستاهلش ابدا ان انا ادفع فلوس عليها. الكولاجين حاجه جزيئها كبيره او جزيء يعني حجمه كبير، بتحط على البشره مش بتستفاد منه ابدا، مجرد ترطيب خارجي، حاجه تقيله مش هتخش جوه البشره ولا هستفاد بيه. واغلب الكريمات الكولاجين وامبولات الكولاجين غاليه اصلا، فملهاش لازمه، مش بتعمل اي حاجه، مجرد ترطيب فقط لا غير. خلينا نستخدم منتجات تحفز الكولاجين، ولسه متكلمه قريب عن ازاي ان احنا اساسا نحفز الكولاجين في بشرتنا بعيدا عن كريمات الكولاجين. برده من الحاجات اللي ملهاش لازمه ان احنا نصرف فلوسنا عليها كريمات السيلولايت، ما بيعملوش اي حاجه خالص. مفيش اي كريم موضوع بيعمل حاجه للسيلولايت، اصل هيعملوا ايه لدهون متخزنه تحت الجلد بشكل معين؟ هل هيشفطوها مثلا؟ هل هيسيحوها؟ الكريمات السيلولايت مش فعاله تماما، كلها غاليه اساسا وملهاش اي 60 لازمه. لو عايزين تعملوا حاجه للسيلولايت فعلا اهتموا باكلكم، اكلكم يكون صحي، نلعب رياضه هتشد الجلد وهتحسن من طبعا من الدهون. تالت حاجه المساج، اي طرق مساج، المساج من الحاجات الكويسه جدا اللي ممكن شويه يساعد في توزيع الدهون دي. ممكن نعمل حاجات بقى عند الدكاتره، دلوقتي بقى في تقنيات كتيره عند الدكاتره بتحسن شويه من شكل السيلولايت، والاهم ان احنا نتقبل نفسنا بيه ونعرف ان دي حاجه اساسيه عند كل الستات، حاجه في تركيبه جلدنا غصب عننا. الدهون لما بتتخزن شويه تحت الجلد فهتطلع بالشكل ده، غير الرجاله، دي تركيبه الجلد بتاعت الستات، فلازم تبقي فاهمه ان هي حاجه طبيعيه وموجوده عند اغلب الستات، مش محتاجه انك تقعدي تصرفي فلوس قد كده عشان تعالجيها. نحاول بس ان احنا نعمل مساج، نلعب رياضه شويه تحرك الدوره الدمويه في جسمنا، وناكل اكل صحي، نبعد عن الدهون المشبعه والتيك اوي. كريمات الستريتش ماركس نفس الفكره اللي هي علامات التمدد، كلمتكم قبل كده فيديو عن الستريتش ماركس، هسيبها لكم تحت الفيديو ترجعوا له، وبرده انا كنت عامله فيديو عن السيلولايت بالتفصيل، هسيب لكم اللينك بتاعه تحت عشان تعرفوا تقنيات اكتر بتاعه علاجه. المهم خلينا في الستريتش ماركس. انا قلت قبل كده ان هي طالما اتحولت لابيض هي كده تليفت، فما فيش اي كريم اصلا هيعمل معاها نتيجه، مفيش حاجه، يبقى انا كده بستخدم على الفاضي. لو هي لسه حمراء هقولك الكريمات هتجيب معاها تمام، لكن طالما اتحولت للون ابيض يبقى ديرما بان بقى، يبقى ليزر، يبقى الانواع التانية والكاربوكسي والتقنيات التانية اللي احنا بنستخدمها، لكن الكريمات مش هتجيب خالص نتيجه مع الستريتش ماركس البيضه. بعد كده عندي برضو كريمات التنحيف الموضعي، واشهرهم كريم القهوه اللي كان واخد ضجه الفتره اللي فاتت، ملوش اي 30 لازمه. مفيش حاجه يا جماعه كريم هحطه هخسس البطن او هخسس الدراع، اذا كان حتى الرياضه والدايت ما بيقدروش ان هم يستهدفوا جزء معين ويخسسوه. الموضوع كله محتاج ان انا ابتدي
اعمل توازن في الاكل بتاعي، اقلل السعرات الحراريه بتاعتي، اتحرك شويه عشان اعلي مستوى الحرق، ويبقى انا كده بستهلك طاقه كتير، والاكل ده ما يتخزنش كدهون عندي، والاقي فعلا نتيجه في التخسيس. وانا لسه عامله فيديو قريب برضو عن تجربتي حتى الشخصيه في التخسيس بدون اي دايت او حاجه، تقدروا ترجعوا له. لكن كل الكريمات الموضوعيه دي ما بتعملش اي حاجه في المناطق المليانه او اللي فيها دهون. اخر حاجه هتكلم عنها ملهاش لازمه هي فرش تنظيف البشره. ناس كتيره برضو بتصرف وتكلف عشان تجيب فرشه لتنظيف البشره. في انواع بتبقى رديئه شويه فبتعمل لها مشاكل اصلا، وممكن توسع لها شكل المسام. وفي انواع سيليكون كويسه، فوريو والحاجات دي الاصليه هتكون كويسه مش هتاذي، بس مش حاجه ضروريه. تمام، انا قلتش ان وحش، الحاجات الاصليه والسيليكون تمام كويسه، بس مش ان انا ادفع فيها فلوس قد كده. ايدك ما اثرتش معاكي في حاجه، انت يكفي جدا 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 الغسول اللي بتغسليه وان هو يكون نوع كويس ويدوب الدهون اللي في البشره وبايدي. وده اللي انا شخصيا بعمله. انا ما استخدمتش فرشه للبشره نهائي مثلا غير من 3 سنين كده مره، وما كررتهاش تاني، كانت خشنه وبحس انها بتجرح البشره او بتعمل مسام اكتر من انها بتفيدني. فعشان كده فرش تنظيف البشره من الحاجات اللي انا مش محتاجاها في الروتين بتاعي. لو انت عندك حابه تستخدميها مره في الاسبوع، مرتين في الاسبوع، لكن مش بشكل يومي ومش اساسيه اصلا. بس انا كده خلصت الحاجات اللي كانت عندي النهارده. انتوا كمان قولي تحت في الكومنتات ايه الحاجات اللي جربتوها وحسيت ان هي ملهاش اي لازمه، او خطوه معينه في الروتين شايفين الناس كلها بتتكلم عليها وهي فعلا ملهاش اي لازمه.